ابني، الاستثناء باللغة موضوع جدا صعب، فلازم تفهمه حتى تجيب درجة كاملة. شوف، ها، نزل ايدك ونزل رجلك، وين قاعد؟ بكوفي؟ okay استاذ. شوف، هذا المثال عن الاستثناء. من نقول حضر الطلاب كلهم إلا زيدا، منو المستثنى؟ ما اعرف استاذ. ها، لعد أفهمك بطريقتك. من نقول رقمت كل البنات في المول إلا أم الأخضر، منو المستثنى؟ ام الاخضر. شفت؟ بس نزلنا المستوى تفكيرك الضحل، الأمور مشت. الله يخليك استاذ. زين، من أقول لا أسبح في كل الأيام إلا يوم العيد، منو المستثنى؟ يوم العيد. شوف، ما تشوف الريحة كتلتني؟ لأن بس يوم العيد. زين، هسه شوية راح نرتقي، لأنه ما راح نجاوب على ذني احنا. okay استاذ. نجاوب على أمثلة صحيحة. من نقول حضر العلماء كلهم إلا العالم اللوذعي، منو المستثنى؟ ام الاخضر. لا، أم الأخضر ما عبرتك لأن ما تسبح بس بيوم العيد. okay استاذ. احنا هسه بهذا المثال حضر العلماء كلهم إلا العالم اللوذعي، منو المستثنى؟ ما اعرف استاذ. شوف، بس ارتقينا شوية الأمور تخربطت. انزين ابني، بالله شلون تريد يسألونك بالبكالوريا؟ يسألونك عن سعلوسة حتى تجاوب، يسألونك عن الثريد حتى تجيب 100. ما يصير هيك يا ابني. مو أنا ترى مستقبلي مرهون بذكائك اللي هو حاليا ما موجود. شلون يعني استاذ؟ مو إذا ما جاوبت ما يقولون أنت دتش دبنك، يقولون أنا ما أعرف أدرس. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله استاذ، ان شاء الله أجيب. إن شاء الله. ان شاء الله اجيب درجه ان شاء الله. أهلا. هذا الشاي. يا مرحبا، أهلا وسهلا. أقول أختي، قلتي لابو الفلوس على البيت؟ قلتي يلا. تفضل. اي ها. واذا بيه النقص خبر نور. تعاي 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 تعاي. شاكو؟ تعاي. يا نور، هو نور ذاك اليوم قال لو طالب منهم فلوس زياده والزايد بيني وبينك نتقاسم. هذا شلون قاعدين بالبيت هذا؟ خل احسبهن يلا. استاذ انا احسبهن. دروح انت، درجات الامتحان ما تعرف تحسبهن، انه تحسب الفلوس ولو بيهن مشققات. بس هاي شنو اختي؟ شنو؟ هذني 500. اي طبعا 500، احنا مسلميك لي قدام 1.5 مليون، وهاي 500 صارن 2 مليون. لا، احنا متفقين على 3 ملايين. شنو؟ طبعا متفقين على 3 ملايين. 2 مليون وبس. لا لا لا، انت مو كنت موجود. اتذكر ابوك كان قاعد هنا وقلت له يابا 3 ملايين، وقال من هاي العين قبل هاي العين. 2 مليون استاذ، ابوي قال لك 1.5 مليون. إيه؟ واذا ابني تطور انطيك 1 مليون. اها، اذا تطور، وهياته ليه هسه ما متطور. وابنك شي طوره؟ ما تقولي لي ابنك ما يفتهم المثال الا افوت المثال بالبرجر بالبلاي ستيشن وخر ايدك بالبنات يلا يفتهمني. ابنك مطفي ترى، مطفي من الرئيسي. وهو لو يفتهم كان جبناك. اختي يمكن انت ما تعرفين شنو صاير هسه، العالم ظلوا حتى الطالب الشاطر يخلون له مدرس خصوصي حتى يضمنون 100، فايدك على 1,000,000 دينار. هاي الفلوس تعجبك تاخذها اخذها، ما تاخذها انت حر، احنا متفقين على 2 مليون. عساها بحظكم وبختكم، ماكو هيك شيء. يعني انا متفق. لا لا، انا عيني اذا هالشكل لعد ما احكي وياك. صيحي لي ابو الفلوس، قصدي ابو البيت، على مود احكي وياه. الحكي. الكلام وياي اني، مو ويا ابو الولد. اي استاذ. ها؟ مو امي هي المسيطره. ها، هي المسيطره. يعني الفلوس راحت، ما راح اسمعني. احصل شيء غير ذني 500. كل شيء ما راح من عندك. أه. انت هسه ببيتنا. أه. لا نطلبك ولا تطلبنا. إي. واذا مصمم إي، مصمم. اكو جزامه بالباب ما كل المطر. أه. جيب لك ستوته واخذها، غير هذولا ما عندنا، لانه احنا متفقين على 2 مليون. خلاص عيني، لعد على 2 مليون، لعد أنا أطلع، ويا رب إن شاء الله، إن شاء الله هذا المليون اللي بلعتيه تصرفينه على الفلر ويفش ثاني يوم. هاي شنو هالصلافه ها؟ يا تدعي رب. علينا وانت ببيتنا؟ قولي ان شاء الله تصرفيهن على البيجات وتطلع الملابس كلهن مو قدك. هاي شنو من ملة هذا الرجال؟ الله. لك هاي شنو؟ عوفي عوفي ماما عوفي. أنا هيك صلافة ما شايفة. أخ أخ منك أنت، أخ ايش أسوي لك؟ ما تقول لي حرت بيا طريقة أني أتعامل وياك. اي عادي. تفضل، بس دير بالك تقول للأبو، زين؟ okay. شيبت قلبي.